لن أضربك يا صغيرتي، إنها للتنبيه فقط، مثلما كانت مهمة عصا موسى في قصر فرعون، تنبه إلى قدرة الله تعالى. كانت العصا في بداية حياتها نباتا في شجرة، ثم صارت جمادا، وعندما صعدت إلى جبل الطور في سيناء تحولت إلى صورة ثالثة، صورة حية كبيرة مخيفة، ثم ارتدت إلى شكل العصا مرة أخرى ليحملها سيدنا موسى عليه السلام في يده. أدركت العصا أنها سترافق اثنين من الأنبياء، موسى وهارون، وستلعب دورها كآية مبهرة لإقناع فرعون بصدق الدعوة إلى الله. لا أصدقك أيتها العصا. قلت لك إنني ثعبان ولست عصا. اصمتي حتى نسمع ما يقوله سيدك موسى لسيدي هارون. شيء غريب، إذن أنت بالفعل ثعبان؟ نعم، وقد جئت مع سيدي موسى ليستعين بأخيه هارون الذي هو أفصح منه لسانا. أخبريني، هل ينويان الذهاب إلى فرعون حقا؟ بالتأكيد، هذا أمر من الله لنبيه. الفرعون ظالم، لا يعرف الرحمة، إنه يدعي الألوهية، فماذا تتوقعين من كافر يدعي أنه إله؟ أخاف على النبي الكريم بطش فرعون وهامان وجنودهما. لن أسمح لهؤلاء الكفار أن يؤذوا نبي الله. تربيت في هذا القصر يا موسى، ولكنك ناكر للجميل. لقد كنت تنكرني دائما. أنت لم تعترف بي يوما واحدا كإله. أنت لا تؤمن بألوهيتي يا موسى، أليس كذلك؟ اعترف. ماذا تقول؟ هل أنت أصم؟ يقول لك إنه يؤمن بالله رب العالمين. وما رب العالمين؟ بدأ في المجادلة. هذه طريقته دائما. اسمع يا موسى، أنت تقول كلاما غير مفهوم. أنا أسألك عن ربك فتجيب رب السماوات والأرض وما بينهما. ألم تعرف بأنني أنا الإله هنا؟ هل لكم من إله غيري يا هامان؟ لا يا سيدي ومولاي. هل سمعت؟ أنت مصر على أن هناك إلها غيري. أنت إذا مجنون. سيدي الفرعون، إن الجنون يعفيه من مسؤولية العقاب على جريمته السابقة. معك حق يا هامان. صحيح أنك قبل سنوات قتلت رجلا وهربت، ثم أنك اتخذت إلها غيري. ما عقوبة هذه الجريمة يا هامان؟ السجن مدى الحياة يا مولاي. هل سمعت يا موسى؟ لأجعلنك من المسجونين. ماذا يقول؟ إنني لا أتبين كلامه. يقول: أولو جئتك بشيء مبين. يدعي يا مولاي أن لديه برهانا على وجود الإله الذي يتحدث عنه. أنا لا مانع لدي. أرنا هذا البرهان. الآن جاء دوري. أيها الحراس! أيها الحراس! هل رأيت؟ سيد الفرعون، هذه حيلة من حيل السحرة. إن في مصر عشرات السحرة يستطيعون تحويل العصا إلى حية. تقول إن لديك حيلة أخرى؟ ما هي؟ ما هذا النور الأبيض؟ ما هذا؟ كأنما الشمس والقمر دخل معا إلى جدران قصري. هل هذه حيلة أخرى من حيل السحرة؟ لا، لم أسمع بها. والعمل؟ نحتاج إلى وقت للتفكير. اسمع يا موسى، سنتقابل مرة أخرى. أنا أريد وقتا لأفكر في كلامك.
ألن يتناول سيدي الفرعون الإله طعام الإفطار؟ لا أجد في نفسي الرغبة في أي طعام أو شراب يا هامان. يمكننا سجن موسى. هذا لن يمنع دعوته من الانتشار. هل نتخلص منه؟ لا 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 لا، بل اسمعني جيدا. أريد أن تبني لي صرحا عاليا حتى أصعد إلى السماء وأشاهد هل هناك إله لموسى أم لا؟ عظيم. إن لدينا أعظم البنائين على الأرض. سيكون الصرح جاهزا في خلال شهور قليلة. أريده في يومين على الأكثر. هيا ابدأ في التنفيذ فورا. إن سيدي الوزير يمزح بالتأكيد. منذ متى وأنا أمزح معك يا كبير المهندسين؟ كيف يا سيدي أبني صرحا يصل إلى السماء في أيام قليلة؟ إن مثل هذا الارتفاع الشاهق يحتاج إلى أساس قوي في الأرض، ويحتاج أيضا إلى... لا تزعجني بتفاصيل عملك. إن فرعون حريص على إتمام هذا الصرح بأسرع وقت. ولكن البناء سيتكلف كثيرا من المال. هذا لا يهم. أنفق كما تريد على أن تنتهي من البناء سريعا. تفضل. هل أنت متأكد أنه سيتحملنا؟ الصرح لم يصمم لصعود 3 أشخاص، إنه لشخص واحد فقط. أستأذنك في الهبوط. إنه يهتز يا هامان. أنا أخاف أن يسقط. مولاي العظيم، سأهبط أنا أولا وأنتظر جلالتكم أسفل الصرح. لا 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 لا، انتظر أيها انتظر. هل ستتركني أموت هنا؟ يا مولاي، أنت إله عظيم تستطيع أن تحمي نفسك، أما أنا فمجرد شخص عادي. وأنا شخص أشعر باختناق. الهواء يتناقص كلما صعدت لأعلى. أنا لا أجد آلهة. يكفي هذا وإلا سقطت وانكسرت رقبتي. يكفي هذا. إنه يقذف عصا على الأرض فتتحول إلى ثعبان كبير ومخيف. هذه حيلة بسيطة يا سيدي الفرعون، نستطيع أن نجاريه فيها. هي مجرد خداع نظر تسترهب أعين الناس. عظيم. انتهت المقابلة. معذرة يا مولاي، رغم بساطة الحيلة ولكنها تحتاج إلى تركيز وإلى عصي وحبال من نوع معين، وثمنها باهظ هذه الأيام. ماذا تقول أيها الأحمق؟ أنت في حضرة الفرعون، بالتأكيد أنه سيمنحنا الكثير من المال. أردت فقط أن أتأكد من مسألة الأجر. سأعطيكم ما تطلبون من أجر، وأجعلكم أيضا من المقربين لي. شكرا يا مولاي، نكتفي بالأجر. ما هذا يا موسى؟ ترتدي نفس ملابسك الفقيرة التي ارتديتها بالأمس. يبدو يا مولاي أنه لا يملك غيرها. ويدعي أنه رسول من عند الله. لماذا يترك إله موسى نبيه فقيرا؟ هل استدعانا هذا المغرور ليسمعنا تفاهاته؟ يسخر من فقر سيدي موسى، بينما الغنى فتنة من الله والفقر ابتلاء منه. ليت سيدي يلقيني من يده فأؤدب ذلك الفرعون. اسمع يا موسى، لقد بحثنا فيما تدعيه. أمرت ببناء صرح عال وصعدت إلى السماء ولم أجد إلهك، وأنت في نظري الآن مجرد سحر.
لعله يريد استعراض حيلته الساذجة في تحويل العصا إلى ثعبان. سأجمع السحرة وأتحداك. حدد أنت المكان والزمان. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. هامان، لماذا لا يبدأ العرض؟ سيبدأ حالا يا مولاي. لقد سأل السحرة موسى هل يبدأ بإلقاء عصاه أم تكون البداية منهم، فقال لهم بل ألقوا. يبدو أنه مرتبك وخائف من كثرة العدد. الآن جاء دورك يا موسى. هل رأيت؟ ما هذا؟ كيف يحدث؟ هذا ليس سحرا، إنها معجزة من الله. آمنت برب موسى وهارون. كيف تؤمنون بموسى قبل أن آذن لكم؟ أنا الذي أدفع لكم أجرتكم. إنه كبيركم الذي علمكم السحر. كفاك غرورا أيها الفرعون. سأعذبكم. سآمر بقطع أيديكم وأرجلكم، ثم أصلبكم في جذوع النخل حتى تموتوا موتا بطيئا. افعل بنا ما شئت، ليس لك كلمة مسموعة إلا في هذه الحياة الدنيا. ربما يغفر الله ذنوبنا بهذا العذاب. هامان، مر الجنود بالقبض على جميع السحرة وتعذيبهم دون محاكمة. سنحاكمهم بعد التعذيب. لك الطاعة يا سيدي. ليتني آكل لسان الفرعون الكافر، ولكن للأسف أمرت بأكل العصي والحبال فقط. كل شيء كما أمرت يا سيدي. بدأ تعذيب السحرة وهم جميعا مقيدون إلى جذوع النخل، إلا من فر منهم مع موسى وهارون. ماذا؟ هل فر موسى وهارون؟ لا زالوا في أول الطريق يا مولاي. ولماذا لم تمنعهم يا هامان؟ أنتظر أوامرك يا سيدي. اجمع الجنود فورا. أريد الجيش بأسره وسأقوده بنفسي. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا، فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين. صدق الله العظيم. انطلق جيش الفرعون يطارد سيدنا موسى عليه السلام ومن معه. كان أكثر الفارين من بني إسرائيل من النساء والأطفال والشيوخ والعجائز، وبطبيعة الحال استطاع جنود فرعون وهامان الأقوياء أن يلحقوا بهم وحاصروهم أمام شاطئ البحر. كان البحر أمام بني إسرائيل والعدو من خلفهم، وتسرب اليأس إلى قلوب أكثرهم. لكن سيدنا موسى عليه السلام طمأن أتباعه قائلا: إن معي ربي سيهدين. واقتربت خطوات جيش الفرعون أكثر، وزاد إحساس بني إسرائيل بالخطر.
لكن جدتك عصا موسى كان لها دور كبير فيما سيأتي من أحداث.